السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول AB في المثلث. معنا هنا في مثلث ACD. هذا المثلث موجود ضلع في الداخل AB، المطلوب إيجاد قياسه. هذا الضلع باللون الأحمر. ومعنا هنا CA طولها 70 سنتي، وعندك هنا AD 28 سنتي. وزاوية A لو تلاحظ إنها مقسومة لجزئين، يعني هنا اتنصفت، هنا زاوية 60 وزاوية أخرى 60 درجة. المطلوب طبعا إيجاد طول AB. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولات إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنتذكر سويا المثلث متساوي الأضلاع، بيكون طبعا أضلاعه كلها متساوية، وفي نفس الوقت بيكون كل زاوية من زواياه بيكون 60 درجة. طب إيه علاقة الكلام ده هنا؟ علاقة الكلام ده إن إحنا عايزين من المثلث اللي موجود معانا ده، عايزين نعمل امتداد هنا وامتداد هنا، بحيث إن إحنا نصنع مثلث يكون متساوي الأضلاع ومتساوي طبعا الزوايا. طبعا لأن أي مثلث متساوي الأضلاع بيكون متساوي الزوايا، والعكس صحيح، متساوي الأضلاع متساوي الزوايا بيكون متساوي الأضلاع. فبالتالي هيكون الشكل كالتالي. ابتدينا ان احنا هنا زي ما شفنا، ابتدينا نعمل امتداد ل A B هنا لأسفل لنقطة B، وهنا وصلنا بالنقطة دي، فأصبح هنا الزاوية دي 60 درجة، والزاوية دي هتكون هي كمان 60 درجة، وهنا كل الزاوية دي هتكون ايه 60 درجة. وطبعا هنا الأضلاع كلها لابد إنها تكون إيه متساوية، يبقى هنا 28 وهنا 28 وأيضا هنا 28 ده سنتيمتر أو وحدة على حسب المسألة. فأصبح المثلث ده كله مثلث ماله متساوي الأضلاع، وفي نفس الوقت بيكون طبعا متساوي إيه الزوايا. لو جينا إن إحنا ننظر للسي A وننظر للبي دي، هتجد إن هما الاتنين مالهم، الاتنين دول متوازيين، يبقى في عملية ايه توازي في الضلعين المتواجدين هنا. يعني انت عندك هنا ان السي اي بيوازي طبعا بيوازي البي دي، وبالتالي بناء على هذا الكلام انت عندك نفس الوضع، هيكون فيه زوايا بالتبادل. يعني انت عندك دي 60 هنا دي 60 بالتبادل اهو زي ما احنا شايفين، وهنا في زوايا ايضا هتكون، يعني الزاوية دي نفس الوضع، هتكون دي لو الفا، يبقى بالتالي الزاوية اللي هنا دي هتكون الفا، وبالتالي هنا الزاوية دي تكون بيتا، وهنا الزاوية دي هتكون زيها ايه بيتا. الزاوية دي هنا بالتقابل ده بالرأس هنا بيتا. فهتلاحظ ان في عندك مثلثين اللي احنا متحددين باللون الاخضر، مثلثين دول مالهم مثلثين متشابهين في تشابه. يعني انت عندك هنا المثلث اللي موجود معانا هنا بي بي دي بيشابه هنا مثلث اخر مثلث سي بي ايه، وطبعا التشابه بيكون معاك في زاويتين متواجدين معانا. الزاوية دي اهي بيتا بيتا، وهنا الفا وهنا الفا. طيب هنا وطبعا في عندك دي 60 ودي 60 نفس الشيء يعني. فطبعا هنا هنبتدي نشوف الموضوع التشابه ده هنطلع منه هنا أجزاء معينة هتهمنا في حل هذه المسألة. إن أنت عندك هنا ال A B، ال A B اللي هو الضلع الأحمر المطلوب ده، على ال B P اللي هو الضلع امتداده هنا بيساوي هنا ال A C اللي هو الاي سي ده على هنا البي دي. ونبتدي نعوض، طبعا الجانبين دول معلوم اطوالهم، يبقى هنا الاي بي على البي بي بيساوي هنا 70 على كام على 28. 70 على 28 يعني ممكن برضو نعمل عملية اختصار، فهيكون الاي بي على البي بي بتساوي هنا فوق 5 وتحت هنا 2. يبقى احنا قسمنا على كام على ال 14. ده هنا هيقودنا لحاجة ان ال A B بتساوي 5 كي. ايه ده كي؟ ده الكي عبارة عن عدد لسه هنعلمه الآن نبحث عنه. وطبعا البي هنا B بيساوي 2 كي.
الكي مطلوب إيجاد هذا العدد. طيب يبقى أنت عندك هنا ال AB اللي هو ده 5 كي، يعني 5 مضروب في عدد هنبحث عنه، وهنا الجزء ده 2 كي. يعني إذا ال AB كاملا اللي هو الضلع اللي بره ده كله بيساوي إيه؟ 7 كي. جميل جدا. وعندك ان ال AB ايضا ده كان من ضمن المثلث اللي احنا جبناه هنا، مثلث متساوي الاضلاع. ما الفكره هنا تنطبق بقى للموضوع ده، يعني ال AB بيساوي كام؟ 28. تمام، 28 سنتي او وحده. فبالتالي نساوي بقى ايه ما بين الطرفين ده ال AB وهنا ال AB، نساوي الاتنين دول ببعض. فهيكون معانا هنا ان السبعة كي بتساوي هنا معاك 28، يبقى بالتالي لو جينا نقسم على السبعة للطرفين فهنطلع بقيمة الكي هتساوي كام؟ هتساوي 4. يبقى إذا عرفت إن قيمة الكي ب4. فأنت عايز مين؟ عايز هنا ال AB. طب ال AB ب5 كي، يبقى 5 كي، يبقى AB بتساوي 5 كي، يعني 5 اضربها في 4 بتساوي 20 وحدة أو سنتيمتر على حسب المسألة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.